ارواحوا نديروا هاد التحلية بالفراوله، بنينه هايلة، قد ما تاكلوا منها ما كوش رايحين تشبعوا من قوة الخفة والبنه ديالها. عندي لهنا les boudoirs نشمخهم في الحليب ونحطهم كطبقه اولى. اللي يحبوا تحليات فردية يقدروا يديروها في les verrines. ومن بعد هنا عندي كمية تاع الفراوله قطعتها قطع صغيرة نحطها فوق les boudoirs هادوك. والكريمه عندي كاس الا ربع حليب بارد مع كاس بودره الشونتي وحده جبن طري هذيك الكبيرة ولا اربعة صغار، نطلعهم مليح بال batteur حتى يطلعوا لي. ومن بعد ندير عليهم فنجان تاع noix de coco، نخلط مليح ونفرغ الكريمة هذيك فوق الفراوله مع les boudoirs، نخليها تبرد في الثلاجة على الاقل 4 سوايع. ومن بعد نروح نخدم le coulis de fraises اللي فيه كمية تاع الفراوله، شوية سكر، عصير تاع الليمون، نحطو يغلي فوق النار 10 دقائق ومن بعد نطفي عليه، نخليه يبرد ونرحيه. وبعد ما تكون بردت لي الكريمة تاعي نحط فوقها هاد le coulis، نزيدو نخلوها تبرد، نزينوها بحبيبات فراوله وصحة فطوركم.